خليك ايه ده ايه ده انت بتتكلم ازاي كده خليك حالك شويه بتتكلم بادب بتتكلم انت خليكي في حالك ما فيش دعوه انت مش تخلي عندك لياقه انت صرف كل المشاغل دي عاجبك كده ايه ده ايه ده ولا انا هقتلك ولا انت مجنون ولا ايه ولا انت مجنون ولا انت مجنون ولا انت ظابط يلا انت عايز تديوني يلا ظابط يلا ولا مجنون ده ولا ايه يا عم ولا ايه ده انت عريض ولا ايه مجنون ولا ايه ده انا هقتلك حد اتصل بالاسعاف وايه ده حد يطلب اسعاف يا اخوانا يا نهار ابيض يا نهار ابيض انتوا تفضلوا واقفين كده يا اخوانا طب حد ينده اسعاف يا جماعه يا عبير انتوا بتهزروا هزار دمه تقيل قوي بجد يعني ايه بقى؟ انا ما عملتش حاجه انت اللي عملت كل حاجه انا عملت انت بتهزري يا عبير ولا ايه؟ لا انت اللي عملت انا ما عملتش حاجه ايه الهزار ده يا جماعه لا اله الا الله بتهزري بصراحه احنا بنهزر هزار دمه تقيل قوي بصراحه يا جماعه يعني هزار دمه تقيل قوي والله يا عم هزار دمه تقيل قوي نشفته دم بصراحه هي اللعبه كده حرام عليكم والله كان لازم نعمل كده قوم يا عم خليل سلم على حسام عم خليل سقف العم خليل مية مية عايش الدور تمام صح اه يلا يا عم خليل يلا عم خليل نام عم خليل مصدق ايوه يلا عم خليل مقلب خليل يلا قوم يا عم خليل عم خليل تسقيفك كمان يا عم العم خليل استنوا استنوا الراجل قاطع النفس يا راجل لا يعني ده في رصاصه بجد دخلت في صدره رصاصه ايه يا عم بتهزروا يا جماعه ولا ايه مش المسدس اللي انت اشتغلت بيه الحلقه اللي فاتت لا مش ده المسدس اللي انا جايبه يعني ايه مش ده المسدس اللي انا حطيته في الصندوق يعني ايه يا نهار اسود يا نهار اسود بتهزروا صح تلعبوا معانا الله خليك مات تلعبوا معايا يعني عم خليل مات بجد يعني انا قتلته يا نهار اسود يا نهار انتوا عملتوا بيا ده المقلب ولا بجد ولا ايه يا جماعه؟ لا يا جماعه مش معقول يا عم خليلهم انت بتهزر معايا ده يا عم خليلهم يا عم خليلهم ايه ده لا انتوا بتهزر معايا عم خليل